لا فرحت له بزاف، parce que علاه؟ نقول لك علاه. انا نحب ال football، نحب ال football، نحب ال football مليح تاع التربيه، الاخلاق، ما نحبش السبان. نقول لك علاه راني فرحان ويما مريضه يسبوا لك يماك. شيخ معليش، انا supporteur تاع الحراش، راني جيت على جالك. نقول لك اسمح لي، اسمح لي، c'est émotion. والله jamais بكيت، والله jamais بكيت. نقول لك علاش؟ parce que نحترم بزاف الجمهور تاع النهد. انا لعبت contre النهد minimes، cadets، juniors، seniors. عندي صحابي في النهد، في لوساندي، عندي حبابي، عندي فاميلتي. تشوف هنايا بلي اسمها physique يسب لك يماك اللي راهي مريضه في الفراش، شغل غادي. الحمد لله. نقولوا واش نقولوا حاجه، نقولوا معليش معليش، والله غير سماح، ونقولوا ربي يهدينا ويهديكم. قلت لهم كل حاجه، الام والله غير عزيزه بزاف والله. تستاهل الربحه. ان شاء الله معليش، بالشفاء العاجل، نقولها بالشفاء العاجل. مبروك عليك شيخ. ما سمحوا لي بزاف، mais من القلب ما قدرتش نشد روحي. peut-être نحبس football غير عجل هذه. نحب football بزاف، ملي زدت قريت football، لعبت football haut niveau، نخدم في les équipes اللي يحبوا التربيه، mais نقول لهم ربي يهديكم. واش حاب نقول لك؟ الام شوف كيف كيف gardien تاعي بكى، لا تسبلوا يما هكذاك. شغل رانا مسلمين يا خو، والله غير مسلمين. Supporter عجبوني les joueurs مساكن، جاو طبعوا l'équipe تاعهم à fond هكذا contre une équipe اللي ما عندناش بزاف les supporteurs، mais حنا ال football بينا بلي football مليح. صفق علينا كفار، كي يخلص الماتش يصفقوا. كافر ما يسبش الام، ما يسبش الرب، ما يسبش الدين. حنا نديروا كاع هاد الامورات. والله غير واش حاب نقول لك، pauvre football، pauvre. والله غير ما مصح، لازم احنا تاني نمدوا رساله. والله غير مديت رسالة من القلب، سمحوا لي. ما يقولش ماشي الضعف هذا، والله ما الضعف، mais كي ولات فيه ما ضعفت، الله غالب. والله ما ضعيف، انا قوي، انا عرفوني بلي قوي، ما عندي غاشي ما والو، بصح نجي ندير gros match ونربح والحمد لله.